يا جماعة، اللي عم يصير هالفترة ما عاد طبيعي أبداً. كل ال social media مقلوبة، والناس كلها عم تحكي عن قصة غريبة صارت بباريس. بيقولوا إنه في ارتباط سري بين كريم محمود عبد العزيز ودينا الشربيني. إيه نعم، سمعتوا صح، الموضوع مو إشاعة عابرة. في فيديو انتشر وعم يعمل ضجة كبيرة. بالفيديو الثنائي ظاهرين مع بعض بمكان مزدحم، أجواء حفلة أو مناسبة، واللي لفت انتباه الكل مو بس وجودهم سوا، لا، طريقة تعاملهم، القرب بينهم، والنظرات اللي ما بتنحكى. الناس بلشت تحلل، صدفة ولا في شي عم يتخبى؟ ليش بباريس تحديداً؟ وهل فعلاً في علاقة جديدة عم تبدأ بعيد عن الأضواء؟ بس بنفس الوقت في ناس تانية عم تقول يا جماعة خفوا علينا، يمكن الموضوع عادي، ممكن كانوا بنفس المناسبة بس. بس خلينا نكون صريحين، لو الموضوع عادي ليش كل هالاهتمام؟ وليش الفيديو عم ينتشر بهالشكل المجنون؟ والأغرب من هيك إنه لحد هلأ ما في أي رد رسمي من الطرفين، لا نفي ولا تأكيد، سكوت تام. وهون السؤال الكبير، هل هالسكوت دليل إنه في شي فعلاً؟ ولا مجرد تجاهل للإشاعات؟ بصراحة القصة بعدها غامضة، بس الأكيد إنه.